Hello again. I hope that you are doing pretty well. As I promised you, the last video was a short one, if you could remember. And hopefully the current video, the one I'm doing now, is going to be a short one as well. So don't worry about the length of the video. In the last session or last lecture, we've talked about the present continuous and the present perfect, if you could remember that. And we said that each of these tenses has certain conditions without which the tense cannot be uh, regarded as that tense. Okay? So the present continuous cannot be continuous without uh, the auxiliary verb to be, and the ing form of the verb, as I've told you. And in the same way, the perfect tense also cannot be a perfect without uh, the existence of two conditions. These conditions are the verb to have and the past participle form of the main verb. مثل ما انه الكينونة والاي ان جي كونن الاستمرارية بالزمن. بالزمن التام ايضا من نقول الزمن التام يجب ان يكون هنالك احد افعال التملك المساعدة have أو has في المضارع، والفعل في حالة التصريف الثالث. بدون هذه الشروط ما ممكن أن يكون الزمن تام. These are the most important conditions you have to always remember when you try to write or say sentences using these two tenses. I'm repeating myself again and again because of the importance of such points, and these points are usually forgotten by students. That's why I'm emphasizing on repeating them. We have another tense which combines both the continuity and the perfect state of the tense. عندنا زمن آخر we are going to talk about it later. بعدين راح إن شاء الله نتكلم عنه. Let me just move to the past tense and then later we will explain it. نوضح إن شاء الله بعدين، وهو يجمع لي الاستمرارية والبرفكت سوية. يعني احنا طبعا قلنا عندنا شرطين للاستمرارية اللي هي الاي ان جي فورم وقبلها الكينونة كينونة واي ان جي، وبالبرفكت بالتام عندنا هاف او هاز زائد تصريف ثالث. عندنا زمن يجمع لي المستمر والبرفكت في زمن واحد، وهو فور اكزامبل طبعا ثلاث ازمنة وليس زمن واحد. ماضي تام مستمر، ومضارع تام مستمر، ومستقبل تام مستمر. اوكي، فبنقول الزمن مضارع تام مستمر. بنقول مضارع تام ومستمر، اذا اول شيء نلقى شروط التام اللي هي هذا وهذا التصريف الثالث، وبعد ذلك نلقى شنو شروط المستمر ايضا. يعني راح يتكون او يصير عندنا اربع شروط داخل هذا الزمن. We are going to talk about it later if God helps us to do so. إن شاء الله بمشيئة الله نتطرق لها لاحقا. So for today's session I'm going to talk about the past simple tense. زمن الماضي البسيط. If you can remember the formula of the present simple، إذا تتذكرون صيغة المضارع البسيط يتكون من فاعل، فعل مضارع، وتكملة. مرات الفعل المضارع في زمن المضارع البسيط تاخذ اسم الشخص الثالث. هسه اليوم شنو عندنا؟ past simple، الماضي البسيط. إذا هو هم زمن بسيط مشابه للمضارع البسيط. الشيء اللي يختلف الوحيد به أنه الفعل مالته ليس مضارع وإنما ماضي. هذا كل ما هنا. يعني الماضي البسيط والمضارع البسيط متطابقات بالتركيبة، لكن بالمضارع عندي الفعل مضارع يكون، وبالماضي يكون الفعل ماضي. وهذا أيضا الزمن مثل ما تطرقنا في هاي الفقرة، وهي
أنه إذا كانت الجملة خبرية مثبتة في الزمن البسيط فإنها لا تحتوي على فعل مساعد. But when we try to make it a negative or a question نريد نسوي منفي أو استفهامي نحتاج شنو؟ نحتاج فعل مساعد. فبهاي الحالة راح نستعير من أفعال العمل. إذا تتذكرون بالمضارع البسيط الاستعارة كانت فقط محدودة أو محصورة بين do والdoes، لأن ذن الdo والdoes اثنينات المضارعات وإحنا زمننا مضارع بسيط. في الماضي البسيط من نريد أنفي ومن نريد أسوي جملة استفهامية أستعير الدid وهو فعل عمل ماضي. أوكي، نستعير الدid للنفي والاستفهام as we are going to see in the examples and the formulas we have today. مثل ما راح تشوفون إن شاء الله بالصيغ اللي نريد نوضحها اليوم. So the past simple الماضي البسيط as you can see subject الفاعل verb in the past الفعل بالماضي and the complement if there is any والتكملة إذا كانت موجودة and the dot. هاي جملة خبرية مثبتة as you can see. Example Mona and her sister. As you can see this subject consists of 4 words. هذا الفاعل يتكون من 4 كلمات. Mona and her sister هاي عبارة تمثل الفاعل، كلها هاي تعتبر فاعل. منى وأختها. Visited as you can see this ed of the past هاي ed مالت الماضي لأن هذا الفعل قياسي مو شاذ فنضيف له ed. So Mona and her sister visited the National Museum last Saturday. زارتا المتحف السبت الماضي. Okay. These words refer to the past. هاي الكلمات طبعا تشير للماضي. But we have the verb in the past. Okay, so the sentence is already in the past. جملة بالماضي لكن هاي دلالات أيضا تأكد لي على الزمن. Okay. Or sometimes I ask you to put the verb in the correct form and give you such words. في بعض الأحيان مثلا نريد أختبركم بالامتحانات حتى أعطيكم نبذة عن الأسئلة. مثلا مثل هاي الجملة أجيب لك إياها والفعل أنطيك إياه مجرد بين قوسين وأقول لك انطيني الزمن الصحيح لهذه الجملة. منين تستدل على الزمن الصحيح؟ For example last Saturday عندك هاي الكلمة أو العبارة أو ظرف الزمان اللي يشير للماضي، من عندها تعرف أنه هاي الجملة يجب أن تكون بالماضي البسيط ففعلك يصير visited. أو أنطيك مثلا at the moment في هذه الأثناء أو هذه اللحظة أو now، تعرف أنه هاي الأزمة تستخدم مع المضارع المستمر فالفعل مالتك يصير is أو are أو am الكينونة زائد فعل ماخذ ing لأن الزمن مستمر وهكذا. Just to explain that. So as you can see subject فاعل verb in the past and the complement والتكملة. زمن الماضي البسيط لا يحتوي في تركيبته على فعل مساعد، فعندنا في الجملة الخبرية يجب أن نضع فعل مساعد ماضي من أفعال العمل اللي هو did لأنه ماضي قبل الفعل الرئيسي لكي نتمكن من إضافة أداة النفي بعد الفعل المساعد الذي وضعناه. أما الفعل الرئيسي فيكون مجرد بعد did مثل ما قلنا سابقا when we talked about the auxiliaries تحدثنا عن الأفعال المساعدة. لأن أفعال العمل من تجي موجودة تكون بالجملة ويجي بعدها فعل يجب أن يكون هذا الفعل شنو؟ مصدر مجرد. فمن ندخل نوت did للجملة حتى ننفيها أو نحولها إلى سؤال الفعل مالته راح يرجع شنو أو يتحول إلى فعل مجرد as you can see in this formula مثل ما تشوفون هاي الصيغة. هنا عندنا في فاعل استعارات الدد اوكي وضفت لها نوت فالفعل شنو صار عندي؟ بدل ما كان ماضي سابقا صار مضارع مجرد بسبب وجود الدد. اوكي so as you can see the example مثل ما تشوفون المثال they subject الفاعل عندي هنا أنا did ضفنا لها نوت didn't الفعل هنا مجرد give
ما ممكن يكون بالماضي because it is preceded by the verb to do. So they didn't give us any information about the project. لم يعطونا أي معلومات بخصوص project. Also in the question or interrogative sentences, the الجمل الاستفهامية, as you can see, we have two kinds in the نوعين. The first one starts with question word, while the other starts with the auxiliary. Okay. عندنا نوعين من الأسئلة اللي يبدو لها السؤال وفعل مساعد. As you can see, did. We have this did borrowed for the interrogative sentence. هاي مستعارة did حتى تكون لنا الجملة في زمن الماضي البسيط. ومثل ما تشوفون الفاعل بعده فعل مساعد يتقدم على الفاعل، والفعل رئيسي مجرد خالي من أي إضافة بسبب وجود did. And the complement there is honey. The examples: where did Ali spend his summer holiday? Where أداة السؤال هنا. did دخلناها حتى تكون جملة استفهامية يسبق الفاعل علي، وspend هو الفعل الرئيسي المجرد أصبح مجرد بسبب وجود الدid. إذا تلاحظ بالإجابة من جاوبنا نجاوب طبعا جملة خبرية، فنرجع الفاعل بمكانه بدأت الجملة علي spent. هذا من الأفعال الشاذة spent. فمن حذفنا الدid رجعنا الفعل إلى الماضي بعد، فصارت علي spent his summer holiday in Turkey. علي قضى عطلته الصيفية في تركيا. Did Maha invite all her friends? Did أيضا هنا مستعارة، وinvite الفعل مجرد بسبب وجود did. Did Mona invite all her friends? No, she didn't. نفس الفعل المساعد اللي داخل الجملة نستخدمه بالإجابة سوري. وإذا كان الجواب طبعا yes, so yes she did without the negative form. So this is the way we construct the past simple tenses. Okay. الماضي البسيط هاي هي طريقة تركيبه واستخدامه. اوكي. طبعا من استخداماته يستخدم حدث وانتهى. حدث وانتهى بالماضي، يعني حتى لو تفوت عليه ثانية واحدة ما دام انتهى، يعني for example I'm writing a letter، جاي أكتب رسالة. As soon as I put down the pen, the sentence I'm going to use is the past tense to say I've written a letter. يعني مثلا أكتب رسالة مجرد أخلي القلم يعني انتهي من كتابتها أقول I wrote a letter. كتبت بالماضي طبعا write من الفعل الشاذ write wrote written. I wrote a letter لأن الحدث انتهى، ما دام انتهى إذا أتحدث عنه حتى وإن فاتت عليه لحظة واحدة من انتهائه فهو يعتبر ماضي، وإن كان أيضا انتهى قبل آلاف السنين فهو ماضي. So it is the same. It doesn't matter whether you have long period in the past or a short one. سواء كانت الفترة طويلة أو قصيرة في الماضي ما تغير شيء. أوكي. لكن أكو بعض الحالات بيكون عندنا أكثر من حالة وأكثر من حدث. We are going to explain that later. هذا فيما يخص الماضي البسيط. Also we have the past continuous. Again, this continuous word appear in this tense. مرة أخرى رجعت لنا كلمة continuous. وإحنا قلنا من نلقى continuous what should we have؟ شنو ينبغي عندنا؟ The first thing is verb to be كينونة. And the second condition الشرط الثاني هو ing form. إذن الزمن المستمر لازم به كينونة ولازم به ing. بس لأن هذا ماضي مستمر وليس مضارع مستمر
فبدلنا الكينونة من مضارعة إلى ماضية، صارت كينونة بالماضي was or were، والفعل ياخذ ing، فصار ماضي مستمر، والشرطين للاستمرارية موجودة، الكينونة موجودة والing موجودة مضافة للفعل الرئيسي. If you just go back to the present continuous and put these two tenses together, you will find them the same except for the verb to be. إذا نرجع للماضي المستمر للمضارع المستمر ونخليه مقابل هذا الماضي المستمر، مضارع مستمر ماضي مستمر، راح نشوف التركيبة متطابقة جدا ما عدا اختلاف واحد، وهو أنه الكينونة بالمضارع المستمر هي is are am بالمضارع، والكينونة بالماضي المستمر هي was أو were بالماضي. أما بقية التركيبة فهي نفس التركيبة. Let's see this example. I think we have another example similar to this one. Anyway, Sammy was watching television when the doorbell rang. Sammy, the subject, was auxiliary verb to be فعل كينونة، and the ing form وصيغة ing للفعل. إذا تحقق عندي شرطين للاستمرارية، إذا هذا الزمن مستمر، لكن أي مستمر؟ كينونة ماضية إذا هو ماضي مستمر، الكينونة مضارعة إذا مضارع مستمر. Sammy was watching television when، طبعا هاي جملتين مربوطة بهاي أداة الربط when the doorbell جرس الباب rang طبعا الماضي للفعل ring تجي معناها يدق الجرس، وكذلك تجي يعني حلقة وخاتم وإلى آخره من المعاني الأخرى. So يعني كان يشاهد التلفاز عندما رن جرس الباب. Here we have a note. نستخدم فعل الكينونة الماضي was مع الفاعل he she it، وكذلك الI الآن يستخدم بالمضارع وهو بالماضي أو اسم مفرد. أما فعل الكينونة الماضي يستخدم مع الجمع وكذلك الوي واليو والذي. Again, we have an auxiliary here, so we don't have any problem to put the sentence into the negative form or change it into a question. هذا الزمن احنا قلنا زمنين فقط عندما به افعال مساعده وراح استعير اللي هي ماضي بسيط ومضارع بسيط. فهذا الزمن طبعا الماضي المستمر يحتوي على كينونه، والكينونه مالته هي سوري على auxiliary verb فعل مساعد وهو من افعال الكينونه المساعده. فلذلك ما عنده مشكله من اريد انفي الجمله مجرد اجيب النوت اخليها بعد الوز او الوير تنفي الجمله. وكذلك من اريد اكون جمله استفهاميه الوز او الوير اقدمها على الفاعل صارت الجمله استفهاميه. Let's see these examples. خلينا نشوف هاي الامثله. هاي الفورمولا التركيبه اللي هي فاعل subject was were not النفي and verb plus ing and the same. We the subject were اللي هو الكينونة الماضي not للنفي و writing the ing form. So the two conditions are there. الشرطين للاستمرارية موجودات الكينونة والing. لذلك جملتي صحيحة بالمستمر الماضي المستمر. They were not writing when she entered. هاي أيضا جملتي مركبة مع جملة أخرى ثانية بالماضي البسيط طبعا مشابهة للجملة الأولى. هاي جملتي هنا ماضي بسيط. The doorbell rang اللي هو هذا طبعا الفاعل السبجكت ورانك هو فعل ماضي. إذا هذا ماضي بسيط فاعل وفعل ماضي. كذلك هنا فاعل she وentered الفعل الماضي. إذا جملة هاي أخرى في زمن الماضي البسيط. إذا هاي جملة أخرى هنا تكون واضحة. مربوطات بهاي أداة الربط when معناها عندما. Okay, it means that two actions happened
uh, almost in the same time, but one of them is continuous. The other one is simple. واحد منهم مستمر والآخر بسيط، لأن حدث داخل حدث. يعني أثناء مشاهدة للتلفاز دق الجرس، و أثناء ما كانوا جالسين، هم ما كانوا يكتبون، يعني ما كانوا يكتبون في شيء من دخلت هي، فحدثين حتى نفس الوقت لكنهم بعدهم. طبعا مو كل الأحداث تقبل الاستمرارية، أكو بعض الأكشنز ما تقبل الاستمرارية، أكو حالات ثابتة، أوكي، وأفعال ثابتة ما نستخدمها بالمستمر. anyway الجملة الاستفهامية هسه هاي ما عندي مشكلة، عندي فعل مساعد دخلت على الجملة. في الاستفهام أيضا الوز والورد تقدم على الفاعل مثل ما تشوفون، فتكون عندي الجملة استفهامية. example what was الكينونة موجود، أحمد subject playing ing. So we have these two conditions. So our sentence is in the correct form. جملتي صحيحة ما دام عندي ضمن الشرطة متحققات. هنا answer to this question، جواب لهذا السؤال، أحمد is the subject at the beginning because the sentence is declarative one. was اللي هو كينونة playing ing. Ahmed was playing a new computer game. We already have such a question in the present continuous. If you can remember that, I'm just repeating these examples to make the idea clearer, because you are going to compare these sentences or these examples with the previous ones to see what are the differences between these sentences and the ones we have studied in the previous tense. طبعا أمثلة عندكم، بعض الأمثلة مكررة نفسها لكن مستخدمة بزمن مختلف. يعني مثلا نفس الجملة استخدمها مرة بالمضارع المستمر ومرة بالماضي المستمر. حتى شنو الغاية من عندها؟ راح تخلي الجملتين أمامك. يعني for example what was أحمد playing أو what is أحمد playing، جملتين اثنيناتهم مستمرات لكن واحدة بالماضي المستمر والأخرى بالمضارع المستمر. حتى تقارنهم، الاختلاف راح تلقاه فقط في الكينونة حتى يكون واضح. Next example were بان and هدى preparing the lunch. هل كانتا بان وهدى يعدان الطعام؟ also we have the were اللي هي كينونة قبل الفاعل اللي هو بان and هدى. preparing ما يخلق ing، إذا تحقق عندي شرط الاستمرارية أو شرطي الاستمرارية. but there is no problem. Yes they are or no they are not. Okay. Note we have the note says الملاحظة زمن الماضي المستمر يحتوي على فعل كينونة ماضي وزوار والفعل الرئيسي مضاف له ing. قلنا هاي هي الشرطين اللي بدونها لا يمكن أن يتحقق شنو؟ زمن المستمر. اوكي، لأن الأزمنة المستمرة عندنا تختلف. I'm going to finish here in order not to make it too long, and I'm also going to upload some exercises from the book you are studying. Please do the exercise and send me your answers so that I can grade you, and you are going to practice and put your knowledge into a real practice. لأن مو بس مجرد إنه تعرف هاي الأشياء، لازم تطبقها على الجمل اللي تستخدمها and check yourself whether you can make such sentences or cannot do them, so that you can ask me later and I can explain more. حتى تجرب وتكون جمل شوف نفسك قادر أو غير قادر، حتى تسألني أو أوضح لك أكثر، تحتاج توضيحات أكثر بهذا الخصوص حتى تكون تفاعلية. not just listening and that's all. مو فقط والله صغيت عن
للمحاضرة. لا، الغاية أنا طبعا المحاضرات جاي أسجلها حتى على مود الوقت، يعني مرات أثناء وقت المحاضرة مالتكم طبعا تعرفون إحنا وضعنا بالعراق، لونت ماكو، كهرباء ماكو، يعني دائما خارج الإرادة تكون. أنا أفضل تكون المحاضرة طبعا تفاعلية على النت، حتى الأسئلة أريدها مباشرة، وإن شاء الله المحاضرات تكون تفاعلية حتى وإن كانت بغير وقتها، أو إضافيات، يعني نضيف محاضرات خارج الجدول حتى تعمل فائدة إن شاء الله. ممكن أنه نرتب لنا فد أوقات ونتناقش فيها ببعض الأمور ونوضح الأمور مباشرة. So please do the exercises. They are the best way to practice your knowledge. أفضل طريقة أنه تتدرب وتطبق هاي الأشياء هو بحل التمارين. Do the exercise I'm going to upload, and always stay safe and healthy. Thanks for listening, and see you in another video. Thanks again, and goodbye.